ماما وبابا الله يرحمه خدامين في التعليم. انا ما بغيتش نكون بحالهم، ما كان كيعجبني داكشي اللي كانوا كيديروا. انا باغ كونطخ جيتي اكرو الافلام، ديما كنشوف العيالات انديبوندونت عندهم بيرو ديالهم كيديروا بوكو شوز. حسيت راسي بانني كابابل وجو ستري زعما كابابل في المستقبل انني نجيري شي حاجه. دونك انا جو سوي دو جونغ اللي يقدر يمرض الا ما خدمش. الخدمه بالنسبه لي شي حاجه اساسيه، واي خدمه خدمتها كنخدمها بحب من الاول، وانا حاسه راسي بانني ما نقولوش شخصيه قياديه زعما من صغري وانا كنشوف راسي عندي بيرو ديالي جو جير، عندي اون ايكيب واللي كنخدموا انصومبل بور فار كيلكو شوز. الحمد لله تحقق الحلم ديالي. ايمان ابا حوس، عندي مشروع نقافه واليوم غنقول لكم كي درت ليها. بغيت ندير الكوميرس، هذاك هو لو غاف ديالي. ديك المدينه الصغيره اللي كنت فيها ما كانش فيها شي ليسي اللي فيه الاقتصاد، دونك جيتي دون لوبليغاسيون نمشي ل غراند فيل 30 كيلومتر لي باش بعيده ونكون داخليه. والاج دو 15 ولا 14 سي با بوسيبل، صعيب. دارنا ما قبلوش يصيفطوني وانا صغيره. شفت مع الموجه ما غوريونتي فيغ ليتر، قال لي غتكملي ليتيرير، اون فوا تشدي الباك ديالك غادي تدفعي لونيفرسيتي وغتكملي في التجاره دونك ليكونومي. هادشي اللي درت افيكتيفمون. كملت لي زيتود ديالي، شديت الباك ديالي، كنتفاجئ بان الواقع مختلف على داكشي اللي تقال ليا، حيت لا لوا تبدلات، ولا اللي غيدخل لونيفرسيتي خاصو يكون علمي ولا داير الاقتصاد. دونك صدمت، الحلم ديالي صعيب يكمل. ابري هذيك لا ديسيبسيون كنت كنفكر نكمل لي زيتود ديالي في لا روسي. سجلت، جيتي ادميز. باغ لا سويت اكتشفت بانهم واخا نقرا تما في لا روسي زعما كيقبلوا لي تيغير وتقدري ديري ميديسين وكلشي، مي ابارامون فاش كتدخلي المغرب بور فير ليكيفالونس ما كتاخديهاش حيت انتي لي تيغير. كان كيجيني بان الطموح ديالي تحد مني اكتشفت بان الادب ما يمكنش يدخلوا الاقتصاد. حسيت راسي بداكشي اللي كنت كنحلم به، وديك 3 سنين اللي تنضرب بها باش ندير الحلم ديالي تهرست. كنعاود نقول الحمد لله على الوالده ديالي، ضحات معايا ماديا ودخلتني لاحسن ايكول في اكادير وكملت فيها قرايتي وشديت الماستر ديالي في الماركتينغ. انا كنقول لاي واحد زعم وكمل قرايتك والطموح ديالك، الحاجه اللي حاسه راسك انك كابابل ديرها حاول تقراها باي طريقه كانت. ما كاينش شي حاجه كتحبسك نهائيا. الواحد غير خاصو يثق في نفسه ويثق في لي كومبيتونس اللي عنده ويحاول يقلب على طريقه براسو. كنت كندير دي ستاج في وسط القرايه، في بنوك، في اوتيلات. من بعد من 3 اني ديالي خدمت في سونتر دابيل مركز نداء، وكانت اون اكسبيريونس اللي عمرني ما ننساها، نفعتني بزاف، لا في الكومونيكاسيون لا في الكونفيونس ان سوا، خلاتني نعتمد على نفسي ونولي هاد الانسان اللي وليتها اليوم. دونك نفعتني في قرايتي بزاف. ولا فاصون باش كنا كنخدموا في اون ملتي ناسيونال هو نفس الشيء اللي كانوا كيطلبوا منا في قرايتنا. يعني اوتوماتيكمون فاش كيكون عندي شي كيستيون في القسم ولا الاستاذ طرح على شي حاجه كنشوف من داكشي اللي انا مدوزه اللي كندوزو شاك جور وكنقدر نلقى دي ريبونس. قرايتي باش نفعتني، اول حاجه فاش نفعتني هي فاش بغيت ندير لا كونسيبسيون ديال لا كارت فيزيت. اللوغو ما اختاريتوش هكاك، بعد معاناه بقيت نفكر لا هادي تصلح هادي ما تصلحش، حيت كتفكري في لي ديتاي داكشي اللي قريتو خاصني نكسبلواتي. باغ اكزومبل حتى في لا كومونيكاسيون مع لي كليونت لي ماريي فاش كيهضروا معاك كنخدم انا مع كور بزاف. لو ما كانش الكومونيكاسيون كتنفعني، لو ما كانش لونجلي عندي، لو ما كانش الفرنسي عندي، سا سرا ديفيسيل بور موا بور جيري واحد المارياج. جو تروف كو قرايتي نفعتني بزاف، نفعتني حتى باش نتعامل مع الستاف ديالي. انا جادوبت الكومونيكاسيون فاش كنهضر معاهم وكنتحاور معاهم، حيت يقدروا يخدموا حتى 5 العراس في الليله، باش نكون قريبه ليهم في لا كومونيكاسيون، باش حتى الا كان شي مالونطوندو نقدر نفهمو، يقدروا يشرحوه ليا ماشي يخبيو عليا اشنو عندهم. مثلا الا كان شي غوتار بوكو جو بيس جيري هذيك لا سيتوياسيون خاصهم يعلموني. مي الا كنت كنعطيه دي زورد دابا تجي عندي ناقصه، مي الا كان هو براسو عارف اتيل بوين انا دايره فيه الثقه اوتوماتيكمون يقول لي واحد شويه راه نكون عندك الساعه الفلانيه غنكون معاك باش نقدر انا نجيري هذاك لو ستاف كامل. خاص الواحد يكون صبار، يكون راسو صغير، يكون باغي يتعلم ويكون حر مع نفسه، يكون انديبوندون ويكون موتيفي. لا ريكونيسانس اما كتاخديها من عند لو كليون فينال ولا كديريها مع راسك، كتقولي انا تبارك الله عليا مثلا وصلت لهادي، انا خدمت هادي مزيان. وعاوتاني في نفس الوقت نقول انا هاد الخدمه ما صوبتهاش مزيان، المره الجايه خصني نخدم مزيان. الغلط ديالي هو هذا، حتى باش تاكسبتي لي ديفو ديالك كيساعدك باش دوزي لقدام. نرجع لراسي، انا كنحس براسي في شي حوايج كنشوف باغ اكزومبل تصاور باغ لا سويت ولا شي حاجه تنقول كان عليا ندير هادي بلاصه هادي. سيرت كاع الناس
اكسبطاو عجبتهم لا بريستاسيون، مي انا اشاك فوا كيبان لي حاجه واحده اخرى خصها تزاد. دونك كنصح اي واحد انه ديما يحاول يتعلم من الناس ومن راسو، ولا دار ليغور يتقبلها ويحاول يديباسيها ويدير ما احسن منها، يكون عفوي ما يتصطنعش. ماشي انا وصلت في واحد الحاجه خاصني نتكبر ونقول راسي جو سوي بارفيت، ما كاينش شي واحد بارفي. خطأت نتعلم الخطأ ديالي، يكون عندي كونفيونس في راسي، ولكن نبقى نتعلم. ما يمكنش تكون انت عارف كل شيء. لي كوموند ديال اخر لحظه ديال لوغير باغ اكزومبل لي زانفيتي لما جاوش في الوقت، دونك جو سوي دون لوبليغاسيون باش نعطل العروسه، ولي كونترانت ديال ليكيب الا ما وجدتلكش في الوقت. باغ اكزومبل كتكوني معوله انك تسالي بكري العرس تلقاي راسك مساليه حتى 7:00 الصباح، يكون عندك دي مارياج سكسيسيف و tu dois être disponible فيهم كاملين، خاصك تجيبي الجديد كل مره وتكوني اجور مالغري كو لا سيزون اي باس، وخاصك توجدي لا سيزون لا هوت سيزون بلي مويان اللي عندك. هو الصراحه نكذب عليك راه قلت لك لابسه غبره ايبونج نقافه ايبونج، ما تصوريش كيفاش كتخرج من العرس. سورتو مع عائله العروسه مثلا كتبغي تبين بانها هي اللي واقفه على العرس، تلقى ديما وحده هكذا في اي عرس، وكتلقاي عائله العريس وحده اللي فاهمه اللي باغا حتى هي تشارك وتبان انانيه. ولكن كنت تعطال باغ اكزومبل فاش كتكون باقا العروسه كتصب مكياجها شعرها كتعطل شي شويه بوغ باش تلبس حويجاتها، الناس كيكونوا ستريسي انت غتدخل انت غتدخل انت تدخل. لو ما كانش زعما النقافه يمكنش يكون عرس مقاد دو ا زد سون بروبليم سون كونفلي. لا جيستيون والدينامو تاع العرس هي النقافه.